ولدي وش نحكي معاه. احكي برك ان شاء الله مش عندي ان شاء الله. مش طيب يا اخويا، لازم نحكي ولا راجل والله كان والله والله كان مش بيع عمار عمار. الله يحكي معاك يا مالك يا عمار يا عمار يا كل شيء ارواح يا هذه هي النهاية تاع كل واحد حقار، كل ساقي يسقى بالمسقى. مات يما حني ولاها يما يا ربي حني ولا قتلتني ولا قتلتني ولا قتلتني. علاه الحقرة مش ملاحة تحقر الرجال، مش ملاحة تحقر الرجال. حسبي الله ونعم الوكيل، تخلصها غالية ونبقى الروح هدية تجري من ورا كل دقيقة اللي قتلتها وبكيت يمه. سيبني سيبني اللي خاطي اللي غادي انا رجلته سيبني. هاني قلت لك يتفضل تفضل الجرة عليه. والله هذه هي لافا يا خاوتي، يا الحبس يا الموت، خليكم من طريق الحرام والله. وش يقول لك؟ الظلم ظلمات يوم القيامة. يقول لك إني حرمت الظلم على نفسي فلا تظالموا. وكل ساق يسقى بما سقى. وعلاها ماما الناس تحقر في بعضها وفي عركة روح يهز طول الموس يدز الخوه يقتلوه، فهمتي؟ ويتبعوا في الناس، هذا يجي يهضر لهذا اليوم وغدوه الاخر يكره الاخر، يبقى هز له الضغينه حتى يقتلوا ولا يضربوا، ولا الاخر في الحبس والاخر في المقبره، ولا الاخر في الحبس والاخر في السبيطار. وعلاها ماي وده يجيك يضحك لك في وجهك يسلم عليك مهدي من لورا وقاعد يطعن فيك. ها ونسى اللي تروح توصل كشغل للرجال باه تحب دير المشاكل ما بين الرجال. الفتنة. ها الفتنة أشد من وش؟ أشد من القتل. واش تنصحينا في الحاجة دي يا ماما؟ ربي يهدي الخلق مهدي، ننصحهم يبعدوا على الشي ده، يزيوا بلا نميمة وبلا غيبة وبلا ظلم وبلا حقرة. خاطر كلمة حسبي الله ونعم الوكيل صعيبة. حسبي الله ونعم الوكيل في واحد، كل واحد ظلمني. عندك بها الظلم وظلمات يوم ها حسبي الله ونعم الوكيل في كل واحد يحقر في واحد ويتنمر على واحد. وعلاه؟ ويشيخ بيه ويحضره وهو عند ربي يقوى. وكم من أرفع مجهول منه. ها؟ وكم من مجهول في الارض مذكور في السماء. وقيمته أعلى من قيمته بألف ألف ألف مرة. وضحك عليا اليوم بس غدوة. واللي تغيضوا هذاك كي وضحك تظلم، عليك أنا. واللي تغيضوا هذاك كي تظلم. كاين ناس حتى ماتت طاري تكارك شغل. كاين ناس اتظلمت ياسر ماتي، احنا في ها. عايشين في الظلم درك ولا عايشين في خير. احنا دركا لو زاد طغى كلش يا مادي، دركا طغات المادة اللي عنده يزيدوله واللي ما عندوش يحقروها مادي. راك شفتي في كلش يا مادي، في الموت، في الفرح، في كلش، في كلش. عن بالك هذاك العبد اللي حقرتيه ولا ظلمتيه باللي عند ربي كبيرة ياسر، عتخلصها غالية. والكاس اللي سقيتي به الانسان هذاك عاد تسقى به، فهمتي؟ En plus de ça انت اللي تحقرتي ما تغيدكش، فهمتي؟ ولا صراتك حاجة ما تغيدكش، شوفها حكمه من عند ربي، فهمتي؟ Parce que ربي اليوم وغدوه يخلف لك طارك، داها من عندي. ان الله وش منتقم، ما تحاولش تفهم منك ترجعها، لا، ان الله منتقم. وانت اللي قاعد تظلم ولا تضرب ولا تتعارك ولا تصير مشكلة، قل اعوذ بالله من الشيطان الرجيم واستغفر الله العظيم واتوب دنيا دلات، دنيا ها دلات، كل صح. واحد ودالته. صح. استغفر ربك واحسب 1 2 3، نعطيكم حل، 1 2 3 4 5 6 7، وهز روحك وبدل، بدل من بعد اليوم وخذ درك يجي يطلب منك سماح وترجعوا خاوه. يزيو بلا كره هذاك وغل، يزيو من الحقد هذا اللي صورته كامل به. نحكي لكم على العراك، انا بنحكي لكم على المشاكل، نحكي لكم على الحقره، الحقره في كلش. انسان واحد يحقر واحد في خدمته، انسان يحقر واحد عاجل الحكاية وهو ما عم بالوش مش فاهم. روح افهم من الطرفين. كي تجيك دركا طفله انت تحب تبعدك على راسك تسمع لهاش، فهمتي؟ كي يكون واحد ما يدير لك حاجتك ما تروحش طول تزرب انك تدير هذيك اللقطة تقتل ولا تضرب ولا، احسب لها، فهمتي؟ وكاين ربي يرجع لك حقك. كي الظالم كي المظلوم كاين ربي يرجع لكم حقكم. يعني استغفر مولاك وشاهد وقول هذا وخويا المؤمن وحبوا بعضاكم، فهمتي الحكاية؟ وتين تين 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 بدل ساعة بساعة. الرسول صلى الله عليه وسلم قال لك وعلاه؟ Parce que شفتي كي تبدل ساعة بساعة المخ هذاك والشيطان يروح، الشيطان يلعب لك في ودنك هذيك. اسمع انت قومان، انت تقدر تضرب، انت كواعر، مش اني واعر، اني بخش، انا انني مسكين، اني عاقل. Parce que دركا يدبانه وتنش بيديرها في حسابك très très bien. بصح لا، يا محلاها اللي ماشي جنب الحيط، ماشي مع الحيط برك، ما عم بالو بوالو، وما تخالطش به، ما تدخلش في مشاكل، وما تحقرش تتحقر. ديرها في حسابك très très bien. الرجال وقهرهم واعرك، شفتي يموت بقلبه، قدر دزيتيلو الموس هذاك مات. لا، احسب احسب، وحبوا بعضاكم يا خاوتي، حبوا بعضاكم ولموا بعضاكم. وكي تشوفوا دركا حتى الناس ولا تشوف عركة تولي تضحك وتعجبها الحال وكذا. كي تشوفوا عركة انهاو بالخير، لما نهيتيش بيدك انهي بفمك، لما نهيتيش بفمك انهي بدعاء في قلبك. الله يطيب القلوب يا خاوتي. واللي يجيك هذاك ينمم لك في عبده او هزها الهضرة هذيك سمعتي وجابها لك، او حتى هضرتك اللي هضرتها ويروح يداها، ما تسمع لحتى واحد. واللي يجي ما غضنيش اللي هضر فيا، غضني اللي جا ورد عليا، فهمتي؟ ما تسمعش، سمعتي؟ احسب واحسب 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 وما تحقرش، فهمتي الحكاية؟ Parce que اليوم وغدوك عاد تحقر، ما تدريش ربي كيما يدورها الدنيا دي، وخلاها على ربي، حقك وعند ربي سبحانه. انا ما نكره الظالم ما نكره المظلوم، parce que في زوز راه نتيجة شيطان، فهمتي؟ Parce que سيدنا يوسف واش قال بعد اللي داروه فيه كامل وتعذب حياته كامل، قال لهم مش نزغ الشيطان بيني وبين اخوتي، يجيك يوسوسك، اسمع قدر علاه دير ودير ودير ودير. لا لا، انا نرحم خويا، انا نتبسم في وش خويا، انا نحضن خويا ونقول له ورواح عندنا بيناتنا مشاكل، روح نتصافاو وروح نفرغوا اللي في قلبنا هذاك، نحكيو ونديو ونجيبو. وعلاه نهز موس ونضرب خويا؟ ما نضربوش، فهمتي؟ يا الضرب للبعير مش للعباد. رحموا بعضاكم واللي يجي خير. اسمع دي، ما تخليوش هذه تعبت الدنيا والغلبة الدنيا انها تخليكم تكرهوا بعضاكم وكذا. لا، دي حكمة من عند ربي، وكلنا عين نلبسوها الطبة البيضة دي، بديرها في حسابكم très très bien. كي اللي حقرتيه، كي اللي تحقر، كي هذاك كي هذاك، كل حين نلبسوها وحنوقفوا عند ربي. يقولك وعلاه رحتي وصلتي الهضرة، وعلاه رحتي درتي مشكل بين هذاك وهذاك وهما كانوا خاوة، وعلاه رحتوا فزتوا وفلقتوا الدار وبعتوها على راس اختكم، وعلاه درتوا وديك، وعلاه خرجتي خوك هذاك من الخدمة، وعلاه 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 وعلاه. والحساب هذا كامل تتحاسبوا عند ربي. واش السوق واش تفضل؟ كيما نهار كانوا هما يتعاركوا على الوالدة مهدي. ها. وهما ما راح يديو شيء، اي فاني فارغة مهدي. وينحيو الخبزة تاع واحد يروح يفزد له، يروح يفزد له باه يجيب له فاميلته ويخدم في بلاصتو، ويروح يفزد على وحده باه يروح هو يتزوج. هذاك الكل غدوة عند ربي تشوف زي ما surtout هذاك اللي يدي بلاصة واحد في الخدمة واللي يحتال عليه واللي كيما دركا هذوما الشركات الوهمية يديو من عند الناس. قال لك واحد رحمة ذهبها وعد بعد دارها، هذا دارها 60 وهذا 70، هذه كاملة داخلة في الحكم. هذا وين كاين ربي سبحانه. أنا يا صافي كي نكون محتاجة نقول خلي نبيع هذيك الحاجة ولا نرهنها وندخل في مشاريع زيادي. بصح وحرام على حرام، احنا خاوف، احنا خاوف في الإسلام. والله يا خاوف، يزيو بلا كره والله. عيشوا عيشوا، لازم الله يعيش، نتهلاو في بعضانا ونرحموا بعضانا ونبكيو على بعضانا. parce que واحد ما يدي رزق واحد، فهمتي؟ ودي الدنيا والو، ودي يغسل الصابونه في راح. صح، لا صح. اللهم يا رب العالمين ارحمنا وازرع بين الخير يا الله، واجعل الحب في قلوبنا لإخوتنا المسلمين والمؤمنين، واجعلنا من الراحمين الذين ترحمهم عندك يا رب، واسترنا يا رب كما سترنا عبادك يا رب العالمين.